السلام عليكم خاوتنا، واش راكم لاباس؟ في هذا الفيديو حنوريكم هاد التكنولوجيا هذه اللي تقدروا تزيدوها في la chaudière تاعكم. La chaudière اللي استاليناها فيها هي تاع Saunier Duval nouveau modèle. Donc هنا هاد ال boîtier فيه deux pièces، فيه une pièce تلصق في la chaudière. هنا لصقتها déjà في la carte mère في la chaudière. كاين هنايا كاين un domino فيه une chaîne، تنحي la chaîne وتبرونشي هاد ال pièce هادي. وكاين هاد ال pièce هادي اللي هي هادي، صح، هادي thermostat intelligent. Donc هادي باش نيفيتيو نديرو les câbles. Donc هادي وهادي تكون يكومونيكو en radiofréquence en wifi، صح. دوك حنا واش نديرو بهاد ال pièce هادي؟ هاد ال pièce هادي ها هي اللي انا بلاصيتها. هادي تعطي لك نتايا، دوك هادي تعطي لك la température تاع الدار. En même temps راك تشوفوا هنا set to، معناتها نحب نكونفيغوري. Donc هنا la température راهي دوكا 16.7 parce que كلشي هو محلول. donc انا هنا لو كان نقص، شوف هاوي هاي تطفى. شوفوا هنايا لو كان نزيد la température شوف واش يصرى. 16 هاي ديكلونشات هكذا تطفى. Donc au lieu تعودوا تكونفيغوريو منا هادي نساوها la chaudière، تعودوا كلش من هنايا. زيدوا شي حاجة مليحة قنيت، هادي تحطها فيها les piles، تحب دير لها les piles، تحب ديرها تشارج، تحطها في un chargeur en type C، تديها وين تحب في الدار، تحطها في وسط الدار، تحطها في كاش chambre. وزيد الحاجة المليحه هذه في هذه ال pièce هذه elle est connectée، معناتها عندك une application Smart Life. واش عندك في هذه l'application؟ عندك واش عندك في هذه ال pièce هذه، في هذه la machine هذه، هذه المعلومات هذو يجوا في l'application. Donc في l'application واش بالك انت واحد ينسى la chaudière تاعو مشعوله يطفيها، يروح للخدمة يطفيها. بالك السيد عنده شحال ما جاش للدار، باش ما يلقاش الدار تاعو باردة، la chaudière كانت طافية خلاها طافية، يشعلها à distance، يشعلها à distance. معناتها دوكا، معناتها انسان دوكا la chaudière تاعو، معناتها la chaudière تاعو راهي طافية، يحب يشعلها à distance. Donc دوك واحد ينسى la chaudière تاعو طافية، زعما هاو كاش او مسافر ولا يجي يحب يشعل la chaudière تاعو قبل ساعة 2 سوايع، يشعلها à travers l'application. يحب نقولوا نفترضوا جا في الدار نسى la chaudière شاعله وسافر ولا باليش راح، يخلي la chaudière شاعله هكذاك في باطل، ما كاش منها. Ça va lui économiser l'énergie، تما الغاز ما يجيش بزاف، و même l'amortissement تاع la chaudière، l'amortissement تاع la chaudière، دوك ال brûleur ما يقعدش يشعل بزاف، يشعل au besoin. وهنا تزيد كاين حاجة، كاين ناس بعت لهم هاد la solution، تنحى هذيك الحكاية تاع الغمة. شتي كي تكون بيت تكون les radiateurs يكونوا سخانه بزاف تغمك. بهاد العفسة هادي تعطي له la température تاع الدار قل 23 degrés le 22 degrés، هي تحترم la température اللي تعطيها لها انت في الدار، تسمى تعطيك la température au besoin. Donc تعطي لك، تنحي لك الغمة، تسمى la température تعطيك la température voulue، هي اللي تلقاها في هي اللي تمدها لك la chaudière. Deuxièmement contrôle à distance، soit طفي soit تشعل. Troisièmement كي تجي كي تنساها ولا طفيها à distance. زيد كاين حاجة ما قلت لكمش عليها، تقدروا تكريو à travers l'application تاعها une scène automatique، غير تجي تقرب للدار بواحد 2 كيلومتر 3 كيلومتر ولا automatiquement تشعل، ولا تحب كتبعد من الدار automatiquement تطفى. Donc ال produit هذا هو، donc contrôle à travers هذه ولا à distance à travers une application. هذا كل شيء، نشكركم على حسن الاصغاء والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.